قعدة رمضان ما تنمل ويا الأهل والأحباب، والسفرة مليانة أشكال وألوان. هلا اف ام، رمضانكم ويانا غير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، حياكم الله وبياكم وطبتم وطابت أيامكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي بكم مجددا في برنامج التربية النبوية، ونرحب باسمكم جميعا وباسمي وباسم إدارة هذه الإذاعة بفضيلة الشيخ الدكتور إسماعيل البرزنجي، المشرف في لمادة التربية الإسلامية في مديرية تربية نينوى. أهلا وسهلا بكم فضيلة الشيخ. حياكم الله وبياكم، سلمكم الله، حفظكم الله، رقاكم الله. بارك الله فيكم شيخنا. أيها الأحبة، تكلمنا في الحلقة الماضية والتي كانت بعنوان صناعة القدوة، وقد أسهب فضيلة الشيخ حفظه الله وبارك فيه أيما إسهاب وأبدع أيما إبداع في تقديم نموذج حسن قد استنبطه من سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن القرآن الكريم. فتكلمنا عن ما معنى القدوة، وتكلمنا عن الأدلة التي ذكرت القدوة في القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة المطهرة. ثم تكلمنا عن كيفية صناعة النبي صلى الله عليه وسلم لهذه القدوات. كيف اكتشف النبي صلى الله عليه وسلم أن فلانا من الصحابة له ميزة في أسلوب معين. مثلا سيدنا ابن عباس رضي الله عنه له ميزة في تفسير القرآن. كيف اكتشفه النبي صلى الله عليه وسلم، وكيف دعا له أن يفقهه الله تبارك وتعالى في الدين. وكيف اكتشف النبي صلى الله عليه وسلم أن حذيفة بن يمان، سيدنا حذيفة بن يمان رضي الله عنه، كان صاحب سر النبي. كيف اكتشف أنه يكتم السر، وكيف اكتشف غيره من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. ثم تكلمنا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكتفي بهذا الاكتشاف، بل راعى هذا الصحابي وأوصله إلى أن يكون قدوة لباقي الأمة. سنتكلم الآن أيها الأحبة مع محور جديد في هذه الحلقة. سنتكلم كيف قام هذا الصحابي وغيره من الصحابة برعاية نفسه. ما هو الجهد الذي بذله هذا الصحابي إضافة إلى الرعاية النبوية، وكيف نمى هذا الصحابي مواهبه ومميزاته التي ميزه الله تبارك وتعالى بها عن غيره. أيها الشيخ الحبيب، كيف رعى النبي صلى الله عليه وسلم مواهب الصحابة كما تكلمنا في الحلقة الأخرى الماضية، وكيف نمى هذا الصحابي؟ ما هو الجهد الشخصي على الشخص الذي يجد مؤسسة ترعاه، يجد أستاذا أو يجد أبا اكتشف موهبته ونماها ورعاها، لكن هذا الشخص ألا يجب عليه جهد شخصي؟ كيف لكل إنسان أن يبذل جهده الشخصي في سبيل تنمية قدراته؟ حفظكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. حقيقة هذا السؤال تكملة للحلقة الماضية. تكمن أهمية ودور القدوة حقيقة في أمور يجب أن أذكرها لجنابك حتى نصل إلى نتيجة مرضية. القدوة تكلمنا عنها
وقلنا هو كل من يتخذ مثالا يقتدى به ويحتذى به، وقائدا يسار على منواله. وذكرنا قول الله تعالى: وجعلنا منكم أئمة يهدون بأمرنا. قال جعلنا. إذن كل إنسان وضع الله عز وجل في باطنه أمور لو أحسن ومميزات لو أحسن التصرف فيها لأبدع ولكان قدوة. وقد ذكرت جنابك حفظك الله الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، فهذا سيدنا زيد رضي الله تعالى عنه وأرضاه عندما أمره فداه روحي صلى الله تعالى عليه وسلم أن يتعلم السريانية. بكم يوم تعلمه؟ 6 أيام أو 19؟ 17 يوما أجاد اللغة السريانية، وكان يقرأ لرسول الله صلى الله عليه وسلم الرسائل التي ترده من اليهود، وكان يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر، بنظرة واحدة علم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن زيد قادر على ذلك، فنماها له رسول الله. ومن ثم عندما أخذ الأمر سيدنا زيد رضي الله عنه من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ماذا عمل؟ أجهد نفسه وأخرج ما في داخله من طاقات، فلهذا أبدع. طبعا تكمن أهمية ودور القدوة. قبل أن أخوض في سؤال جنابك أخي الحبيب، أولا المثال الحي يثير في النفس قدرا كبيرا من الاستحسان والإعجاب. كيف أنت تكون في أمام الركب أم تكون خلف الركب؟ إذن يوجد في النفس من دواعيها أنه يتقدم على غيره، وهذا من فطرة الله التي فطر الناس عليها. كل إنسان طبعا يريد أن يكون قائدا في مجال يبدع فيه. كما أن يعني لو ذكرنا مثالا، أنت إنسان تربوي تريد أن تبرز في أي شيء في التربية، أن تكون قائدا تربويا يحتدي بك من؟ المربون ويقتدون بك. أو تريد أن تكون مقدما لا نظير له يناقش من؟ يستضيفه. فإذا ستخرج ما في داخلك من طاقات فتبدع، وهذا مسألة ضرورية جدا، أن لا تترك تلك الطاقات فتخبت وتنطفئ، بل يجب عليك أن توقد تلك الطاقات وتنميها. المسألة الثانية، القدوة الحسنة تعطي الآخرين قناعة بأن بلوغ الفضائل والمكارم من الأمور المقدورة والمستطاعة. لا يوجد شيء مستحيل، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إذن كل ما استطاعه الإنسان فهو مكلف به. هذه باستطاعة الإنسان. لا يوجد تجلون جميعا والسامعين إنسان حيشاكم غبي أو لا يفهم، لا أبدا. الإنسان عندما وضعه الله وجعله خليفة في الأرض جعله قائدا كما ذكرنا في الحلقة الماضية. المسألة الثالثة، دعوة القرآن والسنة النبوية الشريفة بالقدوات الحسنة. قال تعالى: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. ثم قال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. لماذا؟ كانوا قدوات. رابعا، التوجيه والتحذير من التأثير بالنماذج السيئة. نجد يعني في زماننا من الشباب من يقتدي بغير المسلمين أو ببلاد الغرب، لا يقتدي ببلاد الشرق ببلاد المسلمين، وتجده أنه يصر على ذلك ومتأثر. فتجد شعوبنا تصيبها ضعف
بسبب هؤلاء، عافانا وعافاكم الله. وقد ذكر الله تعالى ذلك بقوله تعالى: وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس عندما خسف الله بقارون نعم. يقولون ويك أن الله بعد إيش؟ بعد فوات لا. الأوان. المسألة الخامسة: الجزاء العظيم الذي يناله القدوة والأسوة. من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه. من سن في الإسلام سنة حسنة كان له. انظر إلى عظيم أجر القدوة عندما تبدع في مسألة ويقتدي بك الآخرون في هذه المسألة الحسنة، كم من الأجر سيأتيك لا يعلم قدرها إلا الله عز وجل. وفي المقابل السيئة كذلك السيئة: ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. لكن الحسنة بعشر أمثالها، والسيئة انظر إلى رحمة الله عز وجل تبارك وتعالى. المسألة الأخرى حقيقة التغييرات الكونية والتحولات المتتابعة والمتلاطمة، يعني تجد أن الزمان فيه تسارع عجيب. أنا أدركت أناسا يا أخي الحبيب يعني قد بارك الله عز وجل في أوقاتهم. كان لي زميل حفظه الله الشيخ عبد الستار، تعطيه كتابا ضخما مجلدا، تأتي إليه بعد يومين وإذا به حافظ لهذا الكتاب سبحان الله بهوامشه. الله تعالى أعطاه هذه القدرة وقد أدركته. ولهذا عندما أقول أنا سيدنا الشافعي عندما كان يحفظ يضع كلتا يديه على الصفحة الأخرى خشية أن يسرق نظره كلمة فيختلط عليه الجملة. هذا في زماننا يا أخي هؤلاء موجودون ما شاء الله، وقد عشت معه وعاشرته. إذن الطاقات والقدوات موجودة في كل وقت. قلت التغييرات الكونية، الزمان، نحن نعيش في زمن متسارع يا أخي، وهذه علامة من علامات الساعة. أصبح السنة عندنا كشهر والشهر كيوم يا أخي. البارحة صلينا الجمعة أليس كذلك؟ لما نقول ذلك؟ البارحة كان أول من رمضان واليوم 20 من رمضان. انظر إلى تسارع الزمان. فهل نحن أدركنا أن الزمان في تسارع؟ وهل أعددنا العدة؟ هنا يكمن دور القدوات. المسألة الأخرى النقص الواضح والقصور الكبير في صناعة القدوات. أنا أتكلم حقيقة بوضوح جدا. وجدت قدوات مع جل احترامنا وتقديرنا لمن هم مسؤولون عنهم، تراهم أول من يحاربون القدوات هؤلاء خشية أن ينافسوهم. فتجد عند زيد من الناس قدرة في القيادة أو في الإدارة، يأتي مسؤوله يريد أن يبعده عن الظهور. أين هذا المسؤول من قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه؟ حب الأنا يا أخي، حب النفس. والشيطان له دور كبير يا أخي. نعم، يقول فداه روحي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الصحابة رضوان الله عليهم كان أحدهم يتنازل، وخير مثال شهداء بدر. الجرحى يأتيه الماء فيقول: اذهب به لمن؟ لأخي. وهكذا حتى استشهدوا ولم يشربوا حتى. قال تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ولو كانوا أصحاب حاجة. يؤثر بنفسه. لكن في زماننا الشيطان يدخل، ومداخل الشيطان وسبل الشيطان كثيرة جدا، يحتاج إلى من يدرك تلك السبل فيسدها. إذن تتطلب صناعة القدوة وإعداد الأسوة جملة من العوامل والوسائل.
أولا التربية العلمية والعملية الفكرية والسلوكية للأفراد والمجتمعات، وقد ذكرت ذلك بقول الله تعالى عندما قلنا يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. عندما القدوة يقول شيء ويخالف ذلك الشيء، سلطان يسرق ويمنع الناس عن السرقة، كيف؟ العقل الإنساني لا يقبل ذلك، عوام الناس لا يقبلون ذلك. لماذا؟ لأن فطرة الله التي فطر الناس عليها. دائما الإنسان يبحث عمن يقول ويفعل ليقتدي به ويحتذي به. أما إذا إنسان كان قوالا ولا يفعل، من يقتدي به؟ المسألة الثانية قيام المحاضن التربوية. طبعا التربوية أنا أقصد به الأسرة والمسجد والمدرسة كذلك. يعني نحن من الناس الحمد لله الذي أكرمنا بأن تربينا في المساجد. نحن تربية المساجد قبل أن نكون تربية المدارس، تربية الأسر الملتزمة. تربينا على أناس كانوا من أولياء الله. عشت مع جدي رحمه الله وكان من الأولياء الصالحين ومن آل بيت الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم نسبا وحسبا. كان يقوم الليل، ثم إذا أدركه وقت الصلاة أيقظنا جميعا، أيقظنا قوموا إلى الصلاة. شوف، انظر إلى هذه القدوة الحسنة يا أخي رحمه الله. وهكذا القدوات يبدأ من الأسرة، من البيت، ثم المسجد، ثم المدرسة، وحتى في مؤسساتنا التربوية. حقيقة الآن نعيش في وقت الحمد لله عندنا من القدوات الحسنة. وأنا أذكر أخانا في الله مدير تربية نينوى حفظه الله، ما شاء الله صاحب أخلاق. كذلك مدير الإشراف الاختصاصي الأستاذ شعبان، ما شاء الله صاحب أخلاق. هؤلاء قدوات حسنة، ناس مسلكيين، يتعامل مع الناس بالطيب والرحمة. وهذا واجب القدوات دائما، أن يتعاملوا مع الناس بأي شيء بالطيب والرحمة. الكلمة الطيبة، وقد قال مولانا تبارك وتعالى لسيد الخلق وحبيب الرب تبارك وتعالى ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فبما رحمة من الله لنت لهم، صلى الله تعالى عليه وسلم. عندنا استشعار المسؤولية وتحمل الأمانة للقيام بالواجبات تجاه النفس والأهل والمجتمع. لابد لكل إنسان أن يستشعر مسؤوليته. فالأب مسؤول عن تربية أولاده، والأم كذلك مسؤولة عن تربية أولادها، والمعلم مسؤول عن تعليم الطلاب، والمدرسون كذلك، وهكذا حتى نصل كلكم راع وكلكم مسؤول إلى قول سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. حفظكم الله شيخنا الحبيب. يقال أن إذا أردت أن تهدم حضارة فعليك بثلاثة. عليك بهدم الأسرة وتغييب القدوات والتعليم، هدم التعليم. حاليا مع الأسف الشديد أصبحت يعني مسألة التعليم عبارة عن انتقال من مرحلة إلى أخرى، مراحل دراسية. ذهب شعار التربية قبل التعليم. أما القدوات فغيبوا عمدا أو تغيب بعضهم. أصبح تشويه لسمعة الإمام والخطيب، تشويه لسمعة الأستاذ الجامعي للمدرس، وهكذا. وكذلك الأسرة، أصبح الآباء والأمهات بعضهم، نحن لا نريد أن نعمم، فقط مسؤول عن معيشة الابن والبنت، أكل شرب نوم كذا وهكذا. كيف يصنع الأستاذ أو الآب من ابنه قدوة؟ نحن نريد صناعة القدوة في أجيالنا. نعم صدقت. والله هذه من المسائل حقيقة التي استعمرنا بها الغرب.
قلت لك يا أخي الحبيب، نحن كنا نتربى في الأسرة على أي شيء؟ أولا على الإيمان بالله تبارك وتعالى ومحاسبة النفس وغرس القيم الإيمانية في قلبنا. لماذا كانوا يحققون فينا قول الحبيب الطبيب صلى الله تعالى عليه وسلم: اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الإحسان يا أخي ما ممكن أن نأتي بشرط لكل إنسان، ما ممكن ذلك. لكن انظر إلى ديننا الحنيف وشريعتنا الغراء، كيف زرع رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الأمور، ونمى الإيمان في قلوب الصحابة والتابعين وفي قلوب المؤمنين جميعا. لأن من كان الله رقيبه ما يحتاج إلى رقيب. ماذا تفعل بالرقيب؟ لأنك مؤمن بأن الله مطلع عليك. ذكرت مسألة الآن نعاني منها يا أخي الحبيب، دور الأسرة في زماننا اضمحل وانتهى بسبب التطور الذي حل بنا. وأنا كثير أسمع من إخوتنا يعانون من ذلك، قد لا يجلس مع أولاده ومع أهل بيته. تجد أن الرجل أو الابن معتكف في غرفته لا يريد أن يجالسه أحد، والبنت معتكفة في غرفتها، وهذه من الطامة الكبرى. كيف راح يكون بينكم صلة محبة وقربة وألفة؟ وكيف هذا الولد راح يقتدي بك إذا ابتعدت عنه وما جالسته؟ هل أصبح المربي عندنا الهاتف؟ لا يا أخي. وهذا سبب من أسباب تفشي الفساد الأخلاقي، وهذا ما نلاحظه في المحاكم والمصائب التي حلت بنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فما الحل؟ الحل أن نعود إلى ما كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن نغرس القيم الإيمانية، أن نتحقق بقول الله تبارك وتعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. هنا يكمن الإيمان، طاعة الله عز وجل وطاعة رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم، ومن ثم الاقتداء برسول الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. لابد أن نعود إلى الإيمان أولا. والله إن عاد مجتمعنا إلى الإيمان والرقابة الإلهية والاقتداء بسيد الخلق وحبيب الرب تبارك وتعالى، نجونا ونجا أسرنا ونجا مجتمعنا. عندنا المسألة الأخرى: ما الذي تورث في قلب الإنسان رباطة الجأش وعزة النفس؟ القدوة الحسنة. عندما أنا أجد إنسان كما ذكرت لك جدي رحمه الله كان قوام الليل، عندما أجده قائم الليل هل أنا سأرقد؟ الجواب لا، سأحتذي حذوه. عندما تجد أب تالي لكتاب الله من حيث لا تدري، عندما يجالسك ابنك راح يتأثر فيك، فتجده يدندن بنفسه يريد أن يقلدك، يسمع ذاك الكلام الرباني كلام الله تعالى فيؤثر في قلبه، ثم يسمع ترانيمك وأنت تتلو كلام الله عز وجل فتجده مقلدا لك. هذه مسألة أخرى أيضا غابت عن كثير من أسرنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عندنا أيضا من الأمور الواجب على القدوات مدافعة والمقاومة لمحاولة الذوبان والانصهار في الأفكار والتوجهات المنحرفة التي حلت بأمتنا. المشكلة أن هناك قدوات مضادة لهؤلاء القدوات. نعم. وناس حاشاكم تافهين واتخذهم الشباب قدوات،
يذهبون خلفهم، بعضهم يعطوهم حتى المال ويصوروهم ويستضيفوهم الإذاعات، مع احترامنا هذه الإذاعة، الفضائيات، حتى المؤسسات تستضيف يعني أناس تافهين حاشاكم، وتركوا هؤلاء القدوات النموذجيين، القدوات الحسنة. وهذه أيضا مشكلة أخرى، هؤلاء ينمون في عقول أطفالنا، أقول أطفالنا لأنهم لا يدركون، والطفل يتأثر، ومن ثم الطفل في يده هذا الجهاز يجد هؤلاء القدوات السيئة والبرامج حيشاك تجل التافهة التي لا محتوى لها غير إيش؟ قضاء الأوقات والضحك وكسب الأموال، ليس فيها شيء، لا بناء مجتمع ولا بناء أسرة ولا بناء دولة، بل معول هدم. أنا أتعجب كثيرا والله، قبل فترة رأيت يعني شيء عجاب يا أخي، رجل شاب ما شاء الله حسن القوام، يأتيه أحدهم يقول ما هو سورة الإخلاص، لا يعرف ما هي سورة الإخلاص، وقد بلغ من العمر 40 سنة وهو مسلم، قد يقرأها لكن لا يعرفها. طيب أي جهل هذا حل بمجتمعنا، أي جهل هذا. ومن ثم أنت ذكرت مسألة أيضا، عندنا القدوات الحسنة يوازيهم ويحاربهم القدوات السيئة يا أخي. تجد أن الأموال تسيل إلى هؤلاء ولهم دعم كبير مفتوح حتى يهدموا المجتمعات المحافظة، المجتمعات الإسلامية. يعني نحن في رمضان يستضيفون بعض المؤسسات شخصيات، نعم. الأفرض والأولى أن يستضيفون علماء، نحن في رمضان وفي نعم. غير أوقات نعم. إذا كان لهم لابد من استضافة أحد فليستضيفوه. يعني حتى هذه لم يحسن اختيار الأوقات، أو قد يكون من يريد هدم أو إضاعة روحانية رمضان. أحسن. والله يا أخي يعني نتعجب كثيرا، رمضان هي شهر الطاعة والغفران، رمضان شهر يتقرب فيه العبد من مولاه تبارك وتعالى. نجد كثير من الناس من يضيع تلك الأوقات لينظر إلى المسلسلات، ومن ثم يا أخي هذا سيد الوجود صلى الله عليه وسلم، تعرف الحديث عندما صعد المنبر وقال آمين، ثم قال آمين، ثم قال آمين، فعندما أنهى عليه الصلاة والسلام قالوا يا رسول الله سمعنا منك اليوم كذا وكذا، فقال أتاني جبريل، ثم ذكر الحديث من أدرك رمضان وانسلخ منها ولم يغفر له. الله تعالى منحك هذا العمر لتدرك حتى يأتيك إيش؟ المغفرة. يا أخي في رمضان ليلة أجرها 84 سنة، ليلة القدر خير من 1000 شهر. أي شهر؟ 84 سنة. المجاهد القائم الليل والصائم النهار أجرك مثل أجره. انظر إلى عظيم أجر قيام ليلة القدر. وطبعا عند أهل الله كل الليالي ليلة القدر. إذا خلوت بالله عز وجل، إذا خلوت بسيد الوجود صلى الله عليه وسلم، إذا دمعت عينك دمعة، عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله، والله يأتيك لذة ليس له نظير ولا مثيل. يجب أن نزرع هذه الأمور في قلوب أبنائنا وفي مجتمعاتنا. كفانا يا أخي بعدا عن دين الله، كفانا انغماسا في الشهوات والملذات التي أضاعت أوقاتنا وأضاعت بلدنا وأضاعت مجتمعاتنا الدينية يا أخي. كأن الله تعالى خلقنا لنضيع تلك الأوقات. الجواب لا يا أخي، قال تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حفظكم الله شيخنا، تكلمت عن دور الأسرة، بارك الله فيكم، لكن هل واجب تربية الأبناء الأب أم الأم أم الواجب كليهما؟ أحسنت. حقيقة تربية الأبناء أخي الحبيب واجب الأب والأم كليهما، لأن المسؤولية مسؤولية مشتركة.
ليست مسؤولية فرد، بل هي مسؤولية مشتركة. ما ممكن أن يكون الأب كالشرطي عندما يحاسب المجرم، دوره في الأسرة ليس هذا واجبه. وليس واجب الأم أن تكون حضانة فقط، لا. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما كان جالس ويأتي سيدنا الحسن وسيدنا الحسين ويقبلهما ويجلسهما في حجره عليه الصلاة والسلام، الأقرع ماذا قال له صحابي الأقرع بن حابس؟ قال: يا رسول الله، والله إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فقال عليه الصلاة والسلام: من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم لا يرحم. ما أصنع إن كان الله نزع المحبة من قلبك؟ القبلة له تأثير على الطفل يا أخي. انظر إلى سيد الخلق صلى الله تعالى عليه وسلم. فالواجب أخي واجب الأب، لا بد له أن يشارك زوجته في تربية ولده وتعليم ولده، واجب مشترك. ليس من واجب أن يكون هو فقط عامل، كأنه يأتي بالطعام فقط للأسرة وخلص هذا واجبه، ويأتي بالأموال. ليس هذا واجبه. واجبه أن يربي كما قلت لك، وأن يغرس تلك القيم الأخلاقية والإيمانية في قلوب أبنائه، وهذا حق لهم عليه. وهذا حق، بل أول حق من حقوق الولد على أبيه أن يحسن تسميته قبل أن يأتي. انظر إلى شرعنا الحنيف، أوجب حسن التسمية. من واجب ومن حقوق الولد على أبيه أن يحسن تسميته. أتى صحابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: ما اسمك؟ قال: بعلى. أيوة بعلي هذا. فسماه رسول الله قال: بل أنت عبد الله. انظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو القدوة الحسنة، سيد الخلق، فداه روحي صلى الله عليه وسلم. نعم، حفظكم الله. شيخنا، تكلمنا عن دور الأسرة، نتكلم ونختم إن شاء الله حلقتنا عن دور المدرسة في صناعة القدوة. نعم، حقيقة دور المدرسة دور كبير. كم بقى من الوقت؟ والله يعني تكلم شيخنا إن شاء الله. كلام طويل حقيقة. صح، حفظكم الله. نحن نحاول أن نغطي هذا السؤال، لأنه كما تعلمون المدرسة تربي، نعم. لكن مع الأسف هناك بعض المدارس فقط تعلم. نحن نعم. نريد أن نعم. نعيد هذا الدور إليه. حقيقة بدءا قبل المدرسة نقول سلوك الوالدين ومشكلات الطفل أيضا له تأثير يعني حقيقة على التربية. على عجالة يعني أذكرها لك. إذا كان هناك سلوك سيء بين الوالدين، كيف راح يتربى هذا الطفل؟ راح يكون تربيته حيشاك سيئة. عندنا التسلط دائما، الأب يتسلط على ابنه. الجواب ليس هذا دور الأب أن يكون متسلطا، أو أن يفرط في حماية ابنه، ما يدعه أن ينظر ويتعرف على الأشياء بنفسه، أو أن ينبذه ويهمله. أيضا هذه من الأمور يعني المنبوذة. القسوة في استخدام العنف، التذبذب والاضطراب. أيضا المسألة الأخرى التمييز بين الأولاد. هذه كلها أمور تؤثر في تربية الولد. خصومات الأبوين، خلاف الوالدين بين نعم أو لا. الأب يقول نعم اعمل كذا، والأم تقول لا. المفروض اثنين يتفقون على إما نعم أو لا. لا يبقى الولد في حيرة يعمل أحدهما برأيه. أي ما ممكن أنه. المسألة الأخرى، الأب واجب عليه أن يصادق ابنه. لست أنت عدوا له. عندما بلغ مبلغ الشباب لازم أن يكون صديق لك، تصادقه. ثم الحب والتربية. الحب يصنع العجائب، وهذا كلام موجه أيضا للمربين في مدارسنا يا أخي. يجب عليك أن تتعامل مع الطلاب والتلاميذ بالمحبة. عندما تتعامل مع التلميذ، تعامل معه كأنه ابنك ما ابن غيرك، لأن كل هؤلاء هم أبناء لنا.
المدرس عندما يتعامل مع طلابه واجب عليه أن يتعامل معهم كأنهم أولاده ويتعامل معهم بالرحمة. وجدت أناس، الله على ما أقول شهيد، عندما كانوا يلقون المحاضرة وينتهي الدرس يكون فرصة، الطلاب يتوسلون أن لا يخرج هذا الدكتور والأستاذ من المحاضرة. الله. انظر إلى القدوة، تأثير. يعني كانوا يقولون له كأننا نعيش في كنف الله، كأننا نعيش في كنف رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر إلى التأثير، وهذا من إيش؟ من إيمان هذا الرجل وصدقه، صدق حاله مع الله عز وجل. أذكر أنا شيخ من الشيوخ، الشيخ فهمي حفظه الله، كيف كان يؤثر على الشيوخ. هذا الكلام في بداية التسعينات ونهاية الثمانينات. كان رجل ما شاء الله من المربين الثقال، يتعامل نعم يتعامل معهم بالمحبة، يتعامل معهم مع المحبة. يا أخي المحبة يصنع العجائب. أنت عندما تزرع في قلب الطالب المحبة والخشية، انظر، محبة وخشية لله تبارك وتعالى، أنت انتهى بعد، أديت دورك. وإذا أحبك الطالب أبدع في مادتك. فواجب على كل المعلمين والمعلمات والمدرسين والمدرسات أن يحتذوا حذو الرسول صلى الله عليه وسلم، ويقتدوا برسول الله صلى الله عليه وسلم، أن يتعاملوا بالرحمة. يحضرني قصة الصحابي اللي جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله إذن لي بالزنا. فالصحابة أحدهم أراد أن يقتله، قال: على رسلكم. ثم أقبل هذا الصحابي وأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم بقربه وخاطبه، قال له: أترضاه لأمك؟ قال: لا يا رسول الله. أترضاه لأختك؟ قال: لا يا رسول الله. أترضاه. ثم وضع كفه الشريف على قلب هذا الصحابي. انظر، عندما قلت لك كان يغير الذوات بنظرة عليه الصلاة والسلام. فما رفعه، يقول الصحابي، إلا كان الزنا أبغض شيء على قلبي في الدنيا. بكلمات يا أخي قلائل، لكنه أثر في قلبه فكان من الأتقياء ومات وهو من الأتقياء. العفة يا أخي، أن تتعامل مع الطالب. ماكو طالب ما عنده تصرف مشين، لا، كل إنسان، كل ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون، خير الخطائين التوابون. فكل إنسان يخطأ، لكن أنت لا تكن مع الشيطان على طالبك أو على تلميذك إذا أخطأ أنه أنت أيضا تكون ضده. لا، انتشله يا أخي، انتشله، وقع في معصية، ذكره بالله عز وجل، لأن باب التوبة مفتوحة. فقلت: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم. إذن واجب على سؤالك بالذات المربين المدرسين والمعلمين أن يغرسوا في قلوب أبنائنا خوف الله تعالى، أن يغرسوا في قلوب أبنائنا الإيمان بالله عز وجل، ومن ثم أن يعملوا بالرحمة لا بالقسوة. نعم، القسوة مطلوبة في محله، لكنه مو على الدوام. لا، المحبة يكون على الدوام، لكن العنف لا يكون إلا عند الضرورة، عند الضرورة فقط. خارج الضرورة لا تتعامل معهم بالقسوة، تعامل معهم باللين والرأفة. ما كان اليسر، يقول فداه روحي صلى الله عليه وسلم، في شيء إلا زانه. اليسر شيء زين جميل. وما كان الشدة في شيء إلا شانه. ولهذا يقول فداه روحي صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا.
ديننا دين يسر يا أخي. إنسان وقع في معصية أخطأ، ذكره بالله عز وجل، كن سببا في إصلاحه، لا تكن أنت أيضا سببا في هدمه. أحيانا يعني التربية، القدوات، نتكلم عن القدوات، تجد إنسان عنده إبداع في مسألة من المسائل، وجد الطالب من الطلاب عنده إبداع في تلاوة القرآن، يا أخي هذا الشخص لازم عليك أن تشجعه، أن تكون داعما له، أن تكون مساندا له. لكنه إذا أنت قلت له صوتك أجلك الله يعني حاشا قبيح، راح يكون له ردة فعل متمام، احتمال يترك القراءة بعد ما يقرأ. لكن حتى لو كان الصوت ليس جميلا ممكن ترويض الصوت، قل له ما شاء الله أحسنت يا ولدي، حفظك الله ورعاك، شجعه يا أخي. الدال على الخير كفاعله. عندما أجد إنسان يعمل عمل صالح أقول ما شاء الله، ما شاء الله عليك يا أخي، زادك الله، بارك الله فيك. كن معول بناء ولا تكن معول هدم. وهذا واجب على جميع إخوتي من المدرسين ومن الدكاترة في الجامعة أيضا. أذكر الأساتذة في الجامعة أن يتعاملوا مع أبنائهم الطلبة تعامل بالمحبة والطيب والتقوى، أن يغرسوا في قلوبهم الخوف من الله عز وجل. أخي والله أنا يعني حقيقة أتألم عندما أجد نحن مجتمعنا مجتمع الموصلي مجتمع تقي نقي، بلد سيدنا يونس، الله تعالى ذكرنا في كتابه يا أخي، إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. المفسرون قالوا إلى قيام الساعة، ترى الحين هنا إلى قيام الساعة، إلى نهاية الزمان. ما بالنا نتأثر بأناس لا أريد أن أذكر يعني أصناف معروفين، يعني أين قيمنا وأين أخلاقنا وأين اللباس المحتشم اللي كان منتشر عندنا، أين ذهبت؟ واجب علينا يا أخي، نحن بلد سيدنا يونس عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام أن نعود إلى ما كنا عليه، إلى ما كان عليه آباؤنا وأجدادنا من تقوى الله عز وجل وخشية الله عز وجل ومحبة الله عز وجل. ما كنا نجد امرأة كاسية عارية في شوارعنا، هذا نحن أدركناه يا أخي. أسأل الله أن يردنا إلى دينه ردا جميلا. نعم. حفظكم الله شيخنا وبارك الله فيكم وجزاكم خير الجزاء. يعني صراحة الكلام معكم لا يمل واستفدنا منكم كثيرا، ولكن ضيق وقت برنامجنا يعني للأسف الشديد أنه يعني حاولنا يعني نستفاد أكثر وأكثر، لكن سبحان الله قدر الله ما شاء فعل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم وفي علمكم وفي عملكم وفي عمركم، وأن يمتعكم بالصحة والعافية، وأن يجزيكم عنا وعن طلابنا وطلبة العلم خير الجزاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع قدركم إن شاء الله، وأن نلتقي بكم إن شاء الله في برامج أخرى إن شاء الله. جزاكم الله خير الجزاء وجزاكم الله خيرا، وشكرا لكم أحبتي المستمعين والمشاهدين، جزاكم الله خير الجزاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذين يصنعون القدوات. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذين يربون أبنائهم تربية صالحة يرضى الله تبارك وتعالى بها علينا ويرضى بها عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حتى نلتقيكم إن شاء الله في الحلقة الأخيرة في الأسبوع القادم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.